اهلا بيكم معانا في تكمله موضوعات الكلينيكال كارديولوجي. والحقيقه انا احب ابدا اكمل الكلام هنا باني اتكلم على البريزنت هيستوري في حاله الكلينيكال كارديولوجي كبريزنت هيستوري. مهم قوي نسال على اللنج كونجستيف سيمبتومز اللي هي الديسنيا، اورثوبنيا، باروكسيزمال نوكتور، اللي هي ناتجه عن الكونجيشن اللي حصل في اللنج، زي حالات الهارت فيلير والميترال ستينوز الى اخره. عامة لما بنلاقي ديسنيا في اي كيس زي ما احنا شايفين كده بنفكر دايما هل دي كرونيك ديسنيا ولا دي حاجه اكيوت حصلت للتو كده اهوت، يعني في جات له حاجه اكيوت فورم اوف ديسنيا. لما تبقى كرونيك ديسنيا بيشتكي منها مده طويله لازم نفكر برضه في بالمونري ديزيز، يعني مش لازم فقط نقف الليميتيشن بتاعتنا تبقى بس ان هي حاجه كاردياك، لا ممكن ديسنيا بسبب اي بالمونري ديزيز زي تيبركلوزس الى اخره، Pulmonary fibrosis، وممكن تبقى كاردياك زي congestive heart failure وعامل congestion في اللنج وعامل chronic forms of dyspnea، او general causes مقلله الاكسجين في الدم زي الانيميا مثلا، stimulate respiratory center العيان يبقى dyspneic. anxiety دي psychological، يجي لهم attacks of dyspnea ساعات وبانيك attacks كده، او ساعات كرونيكالي يبقى حاسس انه ديسنيك من الانكزايتي. ثايروتوكسيكوزس بتزود الميتابوليك ريت وتلاقي العيانه شويه ديسنيك. اوبيستي جامده قوي برضو، العيانين تلاقيه عيني مش عارف يتنفس، يطلع له دور سلم، عنده كرونيك ديسيا من الاوبيستي الجامده جدا. دي طبعا بتبان في الاكزامينيشن على طول. فيوم ما الاقي كرونيك ديسنيا زي كده افكر بالمونري ديزيز، كونجستيف هارت فيلير باسبابه المتعدده، او جنرال كوزس للديسنيا زي انيميا، انكزايتي، ثايروتوكسيكوزس، اوبيستي، كل ده اضعه في اعتباري. هنا في كومنتس لطيفه اللي هي ان typical causes of lung congestive symptoms في الكاردياك بيشنت include mitral stenosis وليفت سايدد هارت فيلير زي ما قلنا في الاول. الاثنين دول دايما لما ادخل في كاردياك كوزس للانج كونجيشن ولانج كونجستيف سيمبتومز افكر في اثنين في الليفت سايد اوف ذا هارت، الميترال ستينوزس او كونجستيف هارت فيلير. الليفت سايد مش عارف يصرف الدم اللي جاي له من اللنج وبالتالي بيتجمع في اللنج ويحصل ديسنيا. الكوزز بقى في اكيوت ديسنيا لما تيجي في اكيوت كده دي لازم نفكر في مجموعه اسباب اخرى بقى، زي في التراكيه فورين بودي انهاليشن، فجاه الفيلاي اكيوت نيمونيا ممكن تعمل لي اكيوت فورم اوف ديس، برونكاي حاجه في البرونكاي برونكيال ازمه، حاجه في البلورا برضو بتيجي اكيوت نيوموثوركس وفي تنشن نيوموثوركس ده يعني مرعب. في الهارت حاجه اكيوت ديسيا، اكيوت بالمونري اديما. في الفيسلز البالمونري امبوليزم برضو بتيجي اكيوت. فدايما لما يجي اكيوت فورم اوف ديسنيا افكر في مجموعه احتمالات زي الفورين بودي انهاليشن، اكيوت نيمونيا، برونكيال ازما، نيوموثوركس، اكيوت بالمونري ايديما، وبالمونري امبوليزم. انا عندي هنا هوت الحاجه الثانيه اللي بعد كده في اللانج كونجستيف سيمبتومز هي الاورثوبنيا، يعني العيان لما ينام ويرقد شويه على السرير كده يجي له ديسنيا. دي تيبيكال مع الليفت سايدد هارت فيلير، اي ليفت سايدد كونجيشن لما بنام بيزيد الفينس ريتيرن، يقوم يروح على الرايت سايد اوف ذا هارت يطلع منه على اللنج. لو الليفت سايدد فيلير يعني مش عارف يشتغل كويس، كل الدم اللي متجمع من الفينس ريتيرن ده يزيد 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 لحد ما يعمل لي ديسنيا، فيحصل لي ديسنيا بعد مرقد وانام اللي هي اورثوبنيا. طب في اسباب اخرى الاورثوبنيا هنا لازم توضع في بالنا. نعم، سيفير اسايتس، احنا يا جماعه الواحد لو اكله تقيله ونام بينهج، فما بالكم بقى اسايتس وسيفير وضاغط كابس على الرئه من تحت، طبعا بيجي لهم ممكن ديسنيا. وفي حاجه ثانيه كاركترستيك اللي هي بايلاترال دايفراجماتيك باراليسيس. هو انتوا عارفين ان انا وانا قاعد كده الدايفراج ممكن يدسند، الجرافيتي تساعده، لكن لو في بايلاترال دايفراجماتيك باراليسيس هتبقى فقط الجرافيتي هي اللي بتساعده في الدسند. لكن لو انا فجاه نمت وانا عندي بايلاترال دايفراجماتيك باراليسيس ما بقاش في افكت للجرافيتي، لو الفرينك نيرفز مش شغاله ومش عارفه اكسباند اللنج هيجي لي immediate ديسنيا، يعني immediate اورثوبنيا في اللحظه في التو، مجرد بحط راسي كده اهوت immediately. كلمه immediate اورثوبنيا دي تخلينا افكر في بايلاترال diaphragmatic paralysis. يبقى انا
مع احترامي للاورثوبنيا دي كاردياك مانيفستيشن مشهوره جدا، اللي هي ينام العيان الفينوس ريتيرن تزيد ويحصل له الديسنيا وكده، ولكن ممكن سيفير اسايتس تعملها، وممكن بايلاترال دايفراجماتيك باراليسيس، وقلنا دي بتبقى ايه immediate ايه ديسنيا. طيب النقطه اللي بعد كده في اللانج كونجستيف نسال على باروكسيزمال نوكتورنال ديسنيا، اللي هي بتيجي بالليل، هي نفس الفكره الفينوس ريتيرن بيزيد ويروح على الرايت سايد اوف ذا هارت على اللانج، هي مش عارفه تتصرف عشان في ليفت فيلير، يقوم ايه تزيد الكونجين، يقوم العيان ايه بنهجان جامد قوي. اول ما يقوم بعد حوالي 2 اورز بالسليب كده يبدا يقعد شويه، يفتح الايه الشباك بتاعه، يبدا الايه الجرافيتي تقلل الفينوس ريتيرن، ويبقى غالبا ريليفت، يخف يتحسن يعني، او يخف مؤقتا من الاعراض دي. ولكن ممكن بقى ايه توصل للثريشولد والمرحله تكون بدات ايه اكيوت بالمونري ايديما، وتلاقي الديسنيا زادت ودخل في سيانوزس واكيوت ديسنيا، ولازم يتنقل على المستشفى على طول ايه ياخد العلاج immediately. فانا عندي هنا اللي هي بتيجي بالليل دي مع الكاردياك ديسنيا دي مشهوره، وكتير بيتلخبطوا فيها بينها وبين البرونكيال ازمه. وفي جدول مشهور دايما بايه بنضع هنا اهوت المقارنه ما بين في اللانج كونجستيف سيمبتومز ما بين لو حصل له اكيوت بالمونري ايديما يعني جامده، ولا دي برونكيال ازمه، هل دي كاردياك ازمه يعني اكيوت بالمونري ايديما بيسموها كاردياك ازمه، ولا برونكيال ازمه. في جدول مشهور للتفرقه. واحد الكاردياك ازمه ده عنده هيستوري اوف كاردياك ديزيز، البرونكيال بالعقل عنده هيستوري اوف ايه ريسبيراتوري كونديشن، يقول لك ده انا عندي هيستوري ازمه او في العيله كده. انما الثاني مشكله في القلب اساسا. ثاني حاجه التيبيكالي في الكاردياك ازمه بتاخد الفينوس ريتيرن عقبال ما يرجع ويبدا ياكيوميليت بتاع، تاخد لها 2 اورز بعد النوم، يصحى بالدهجان ما خفش دخل في اكيوت يعني بعد 2 اورز كده من السليب، ايرلي سليب يعني. لكن البرونكيال ازمه بتعتمد على الثيك سكريشنز اللي بتحصل، بتاخد كذا اور عقبال ما تبقى ثيكند، زائد الباراسمباثيتك تون بيزيد في الليت ستيج اوف سليب، يعمل برونكو كونستريكشن، تقوم تيجي له ليت في النايت، صحيح قبل الايه الفجر كده ولا حاجه، او على يعني متاخر مش بعد ساعتين على طول. دي تمشي مع بايه برونكيال ازمه اللي هي الليت في النايت، دي الايه الديسنيا اللي بتصحيه من النوم. الكاردياك ازمه الديسنيا بتبدا بيفور القف، لان المشكله مش اساسا في البرونكاي، مفيش اريتيشن دايركت، فبتبدا الديسنيا من الاكوميليشن اوف فلويد وبعد كده ايه يحصل قف. لكن في البرونكيال ازمه المشكله اساسا في البرونكاي، سواء ميوكس لازق او برونكوسبازم او كده، ففي اريتيشن في قف تيبيكالي بيجي ايه قبل او بيفور الايه الديسنيا. لكن في الكاردياك الديسنيا ايه تيجي قبل القف. الحاجه الثانيه في الاكيوت بالمونري ايديما او الكاردياك ازمه بتلاقي السبيوتم بينكش، ليه؟ عشان في الكونجيشن الجامد، في كابيلرز بتبدا ايه تتكسر الوول بتاعتها من السيفير كونجيشن، وتبدا ايه تديله لون بينكش الايه السبيوتم، وار بي سيز برضه بتعدي وبيبقى فروثي عشان الاير نازل عليه البابلز دي، تبص تلاقيها بينكش ايه وفروثي ايه سبيوتم. ولكن برونكيال ازمه ده بتاع الليت نايت بيبقى فيزيد وليت ليتل وفيزيد وميوكويد ايه سبيوتم، نتيجه الايه الثيك سكريشنز اللي بتيجي في الليت ايه نايت وتلزق اكتر في البرونكاي. الكاردياك ازمه بتبقى مينلي كراكلز او كريبيتيشنز او الكراكلز دي. الثانيه بتبقى مينلي ويز، شرحناها في الريسبيراتوري اللي هي التصفيره، انما الكراكلز الصوت الطقطقات من الالفيلاي، وقلنا الميكانيزم بتاعها في الحصص الاولى للنظري الشيست. الكراكلز في الاكيوت بالمونري ايديما دي بتبقى تيبيكالي بايلاترال ايه وبيزل الانباء، وفي نفس الوقت تبقى انسبيراتوري، وانا بسحب هواء يعدي على الفلويد وعلى الالفيلاي ويعمل لي الصوت تبقى انسبيراتوري. ولكن الويزس في البرونكيال ازمه بتبقى ايه اكسبيراتوري اساسا. فهنا جدول جميل جدا، وطبعا في الاكس رايز والحاجات دي بتفرق، يعني شوفوا هنا اللنج تكون مليانه ايديما في كل حته ازاي، دي تيبيكال ايه اكيوت ايه بالمونري ايديما. في البرونكيال ازمه تيبيكال اللنج مش هيبقى فيه سيجنيفيكانت ايه راديولوجيكال مانيفستيشنز. عندي بعد كده في اللانج كونجستيف سيمتومز القف، الكحه نفسها. لما عيان كاردياك بيشنت يجي له كحه او قف لازم افكر في عده احتمالات. ممكن لانج كونجيشن
جامد قوي قوي وده بيبقى دراي irritating forms of cough spasmodic كده ونوكتورنال عشان برضه الفينس ريتيرن مع الكونجيشن، فبيبقى دراي كاف وإيريتيتيف وبيجي مع الايه السليب يعني بعد النوم. وممكن عيان الكاردياك او الهارت يكون يجي له شيست انفكشن ككومبليكيشن من اللنج كونجيشن، يحصل له شيست انفكشن، والشيست انفكشن ده نيومونيا الى اخره تعمل له كوف، ده ممكن احتمال لازم نضعه في اعتبار ده. وممكن كاردياك كيس عنده كوف عشان في كومبريشن للتراكيه في حاله اورتيك انيوريزم كبيره، ضغط على التراكيه جامد جدا هنا اهوت وعامله له عامله اريتيشن وتعمل كوف. وممكن كاردياك بيشن يجي له كوف نتيجه compression of the recurrent laryngeal nerve في الثوركس بدايليتد ليفت اتريوم في السيفير مايترال ستينوزس، بيكبر قوي الليفت اتريوم لدرجه يضغط على الريكارنت لارينجيال نيرف ويعمل اريتيشن ويعمل له كوف. وممكن في السيفير بالمونري هايبرتنشن البالمونري ارتري كبير جدا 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 يضغط على الريكارنت لارينجيال نيرف ويعمل كوف. لكن في الحالتين دول بيبقى تيبيكالي اسوشيتد مع هورسنس اوف فويس، طالما انت ضاربني الريكارنت لارينجيال نيرف هيبقى معاه هورسنس اوف فويس. بمعنى اخر عيان الكاردياك كيس لو عنده كاف ومعاه هورسنس اوف فويس افكر في احتمالات ليفت اتريوم كبير، بالمونري ارتري كبير ضاغط على الريكارنت لارينجيال نيرف. فوجود هورسنس اوف فويس مع الكاف دي دايما مهمه تيجي في بالنا. ولكن الكاف لوحده ممكن من لانج كونجيشن وده بيجي نوكتورنال زي ما شفنا دراي اريتيتنج سبازموتيك كده، او من شيست انفكشن ككومبليكيشن للكاردياك بروبلم بتاعته. ما هي احدى المشاكل الليفت فيلير انه يجي لهم شيست انفكشن لانج انفكشن او كومبريشن للتراكيه باورتيك انيوريزم على حسب الحاله اللي قدامنا. كبريزنت هيستوري برضه ولانج كونجستيف سيمبتومز بنقول الهيموبتسيس مهم قوي نسال عليه، وده ممكن يحصل نتيجه اي كونجيشن جامد جدا يطرقع لي الفيسلز كده اهوت والكابيلاريز، يحصل زي المايترال ستينوز من السيفير كونجيشن، او يجي له سكندري شيست انفكشن من الكونجيشن والانفكشن نفسه يكسر كابيلاريز ويحصل نوع من الهيموبتسيس برضه مع الشيست انفكشن. ده مش كونجيشن بقى، ده شيست انفكشن حاصل وتسبب في الهيموبتسيس. او حاله بالمونري امبوليزم من ديب فينس ثرومبوز، بيحصل انفاركشن في اللنج، الحته الانفاركت دي بيحصل بليدنج جواها ويحصل هيموبتسيس. وبرده في اذر ميكانيزمز في النظري هتلاقوها. وممكن اكيوت بالمونري ايديما من السيفير لانج كونجيشن برضه بيبقى فروثي سبيوتم زي ما قلنا، وممكن يوصل لهيموبتسيس مع الكابيلاريز اللي بتبدا تتكسر من السيفير كونجيشن اللي حاصل فيها. فيبقى انا عيان الكاردياك بيشنت وجود هيموبتسيس هيخلينا افكر مايترال ستينوزس، ممكن شيست انفكشن حاصله ككومبليكيشن، بالمونري امبوليزم من دي في تي ممكن يبقى معاها هيموبتسيس، والاكيوت بالمونري ايديما which is a severe form of lung congestion منطقي انه يعمل هيموبتسيس او شويه هيموبتسيس. برضو ما ننساش في البريزنت هيستوري في اللانج كونجستيف سيمبتومز ان احنا نسال عن ريكارنت شيست انفكشنز، دي مهمه جدا، ان هو دي احد اعراض الليفت سايدد ديسفانكشن او هارت فيلير، ان العيانين دول يجي لهم ريكارنت شيست انفكشن زي الحاله هنا اهوت في كونسوليديشن باتش وده بيجي له شيست انفكشن كنتيجه من اللانج كونجيشن اللي حاصل والاستجنيشن والاستيزس، يحصل لانج انفكشن عندهم. هنا حته كريتيكال ومهمه جدا، يقول لك لو ريكارنت شيست انفكشن حصلت في عيان في السيم لانج لوب في نفس الحته افري تايم، يبقى الموضوع يعني unlikely مش كاردياك بقى. كاردياك ده ممكن تيجي بقى في اي حته، اللي يخليها كل مره في نفس اللوب في نفس المنطقه. لو كل مره الحاله دي تجي له في المنطقه دي الاوباسيتي والشيست انفكشن، لازم افكر واسسبكت لوكال لانج باثولوجي، يكون في لانج كانسر، يكون في برونكايكتسز هنا، يكون في اي مشكله لوكال هنا اهوت في اللنج. كاردياك recurrent chest infections يعني المنطق كونجيشن، مره حصل له هنا، مره جات له هنا الانفكشن، مره جات له هنا ريكارنت، بس غالبا في اماكن متنوعه. ولكن يوم ما تيجي في منطقه بعينيها كل مره سيم لانج سيم لوب سيم منطقه، لا افكر في لوكال لانج باثولوجي زي ما هو عندي تحت هنا اهوت.
فبكده بنبقى ايه خلصنا المحاضرة دي، وهننتقل ايه للمحاضرة القادمة بإذن الله، نكمل موضوعات الكلينيكال ايه كارديولوجي. وإلى اللقاء بإذن الله. شكرا جزيلا.